اذا انت ما حطيت كودي في ال item shop، راح الى item shop هنا، بعدين support creator، وهنا اكتب BSLOOMX اللي هو اسمي في Epic Games، سوي accept، وبكذا تكون creator support في سلوم. حط الكود سواء تشتري وانت شاري، يمكن يجي يوم من الايام تشتري، شريت الكود ما راح يخفض لك اسعار ولا راح يزيد عليك اسعار ولا شيء. انت الحين تشتري مثلا هذه الرقصة ب 800 V-Bucks، okay؟ شريتها ب 800 V-Bucks، ما راح تطلع عليك يعني ب 900 V-Bucks لانك استخدمت كودي. السعر نفسه 800 راح تشتريه ب 800، okay؟ وبنفس الوقت من كل 10,000 V-Bucks تصرف باستخدام كودي راح يجيني $5، okay؟ في ناس ما قصر حط الكود وكذا، شكرا لكم والله جميعا اللي حطيت الكود. وفي خاصية جديدة، okay، يمكن بعض يعرفها، يمكن بعض ما يعرفها، اللي هي خاصية ال gift. خاصية ال gift راح تكون تحت ال get V-Bucks او تحت ال buy، مكتوب buy as gift، يعني اشترها كهدية. بعدين راح تختار شخص من ال friend عندك، بشرط انه يكون لها اكثر من يومين عندك ال friend او 3 ايام اتوقع. بعد اذا ال emote او الرقصة او skin موجود عند الشخص، okay، راح يطلع لك انه موجود عند شخص، ما راح تتكرر عنده. فهذا شيء جميل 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 جدا جميل. ف لا تنسوا تحطوا الكود في ال item shop، ويعطيكم العافية جميعا. نبغى نشوف دعم هذا المقطع، وخليكم على المقطع. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. هذا المقطع راح يكون مثل ما شفتوا في العنوان بطولة 20,000 دولار حقت ال YouTubers. طبعا شاركت الحمد لله انا ودحوم، وراح تشوفون في المقطع وش صار بالضبط. حاب اشكر من هذا المنبر يعني انفيديا على هذا الشيء الخرافي، انه سوت بطولة بين YouTubers. خلوكم من سالفة ان جوائزها يعني خرافية، جمعت YouTubers كثير مع بعض. اقسم بالله العظيم استمتعت في البطولة بشكل ما ادري شو اقول. صح ان البطولة كان فيها شوية مشاكل، لكن باذن الله البطولة الجاية او متى ما سووا بطوله راح يعرفون وش اخطائهم وراح يتغاضونها او ما راح يطيحون في ذي الاخطاء. فشكرا لكم انفيديا والله من هذا المنبر. ال skin هذا جانا من انفيديا قبل ما تبدا البطولة عشان نلعب بال skin في البطولة. ف ان شاء الله تستمتعون بالمقطع، لا تنسى ال like، ونبغى نشوف دعم على هذا المقطع، وخليكم مع المقطع. اسلحة ما في جرام الحالة. وش ناقصك؟ ما معي الا مسدس اللي تو. في AR طيب في كل مكان. خلاص خلاص هذا شوف. معي جق جق، تعال اشترى. اوه ذبح تراب. Holy shit. يطقطقون وسخين. معي big shield، ما شيء. الاسلحة الخرا يا شيخ. في اثنين عند ال rift، اثنين عند ال rift. خش ال rift. رايحين zone. تبي نلحقهم؟ Loot ب loot، اصبر. يوك يا ربي يا حبيبي. يا رب ما ننتف احنا في الهواء. والله يدي عرقت على طول. اتوقع تراهم battlefield ذوليك اللي كنا شايفينهم. ما تبي ننزل؟ يا اخي متاكد انهم battlefield، متاكد. تبي نروح نطلعهم؟ ولا ما نتحمل؟ Sniper ببدل ال medkit ها. Okay 3 big shield زيادة. زهق ذبح واحد اللي مع بستي ذبحه. ها قدامي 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 قدامي. وين؟ قدامي battlefield. قلت لك battlefield ذوليك. قدام مرة على 150. شوف. امشي امشي نروح امشي. احمر ورده full. من هو؟ كانوا داخلين fight، هذا زهق. هو اللي خش rift؟ أربعة خش rift، سالفة. يلحقون بعض. والله اتوقع هم جايين عند السور. اوه في البيت في البيت في البيت. اي في البيت في البيت، بس قاعد اشوف اللي فوق ذا. اتوقع انه بيطوف علينا. جوا البيت الزبدة ها؟ اي ندخلهم من فوق. طلع من ورا. المشكلة tactical معي. طلع. لا ما اتوقع. ارجع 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 سلوم. ارقم فوق البيت. ارقى ارقى فوق انت ارقى. والله الحمد لله اني حطيت فخ ولا جو. جا جا جا. لا علقت لعبة. طلع طلع يمشي يمشي. ما طلع يمشي. جاني واحد. وينه؟ تحتي، شوف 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 المزرعة، في المزرعة. في واحد تحتنا وفي واحد هناك، okay؟ شفت البيت اللي على المكان ذا. اي واي. ولد انا ارجف، هذا المشكلة. كويس انه ما انتفك. اعطاني ب shotgun بس من بعيد. ها، في واحد هنا وواحد بعيد. okay، ايش رايك تطب عليه؟ yep، اساسا في واحد ثاني، في واحد ثاني، ارجع ارجع ارجع. وين وين؟ لا، شفت خرجتني. في البحر. وين؟ في البحيرة، في البحيرة، في البحيرة. اوه، launcher launcher. إيه، حلو حلو. لا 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 لا. انا بموت. افقع افقع سلام، افقع مرة، افقع مرة، افقع افقع. اتشلت المشكلة، ما معي bomb، ما معي bomb، والله ما معي bomb. لو تعطيني bomb بس، يمين بالله ما اعرف العب tactical. اي لون tactical حقك؟ ابيض. اخر ال game سلوم. اما. والله شوف ال zone. قصدك ال zone. ال zone قاعد يصير، احنا كنا في ناس واقفين. ورانا، في ناس ورانا فوق الجبل على NW كريمز. آه، نظام شوف، قاعد scrims. ارقى قاعد ارقى قاعد ارقى. أيوة، لا، في واحد، في واحد، شوف شوف، قاعد يطلع راسه من الحديد، شوف الحديد. موردنا خرا. قدامي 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 قدامي، مرة قريب. هذا هو اللي اتكلم عنه، اقول قدام. على اي، على اي، على اي. شوف، طلع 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 من ورا. لا ولا جبت. صح عليك. في ناس، في ناس، في ناس على 30 30 جوا ذي. اي. روح لو في واحد، في واحد، في واحد هنا عندي. اثنين اثنين اثنين، بيموت بيموت. خلصت طلقات sniper عندك؟ 15 بس. في واحد وراك. ما ادري، اسمع اسمع، عندك صح؟ ايه، ورا الشجر، ورا الشجر. ها. loot مرة سيء. قاعد ينحاش باللونه ولا انت؟ جاي جاي جاي، هو بدرع بدرع سلوم. لا، ما تنزل كذا. بس تمام، خويه لو، خويه لو، شوفه هناك عند البيت. تو تو تو، لا احد يجي من ورا. طبعا في هذه اللحظة انا كنت ذابح المالود ودحوم فنشه. المالود هو اول game كان عليه 1200 دولار اللي يذبحه. طبعا اننا متفقين انا دحوم ان النص بالنص، ف 600 دولار لي، 600 دولار الدحوم، جت من هذه ذبحه. سبحان الله. اخ يا قلبي، قسم بالله ما قلبي وارد طق. شيء. اي، مع شوي كويس. وين رايح؟ معي طلقات، معي طلقات. جانا الناس ورانا، جانا الناس ورانا، جانا الناس ورانا دحوم. طيب، على طيب، W، على W. مات. ورا شجر. احسن لهم شوي. مدرع سلوم. لازم لازم. لازم ننتف اللي فوق. مشكلة ما معي طلقات sniper، لو knock. عندك. knock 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 knock. انا روح. بموت، انا بموت. روح روح عليه. في واحد وراي. اما. استخدم ال rift، الحمد لله. والله يا قمطني الكلب. سلوم، خش عليه، خش عليه، طلق طلق طلق. ما في موارد دحوم. طلق عليه بس، طلق طلق طلق، انا وراه. عليه المطر، كان معي موارد دحوم، والله خلاص ما نريد. اعطيت 40، ترى ما معي شيء، ما معي heal. هو اللي فوقي ولا انت ولا طرت انت؟ انا طرت. ابغى دروع، تكفى. بقيت القص، خلاص شلت شلته. أوف، يا وحش، يمين بالله وحش. خلنا احيل، خلنا احيل، خلنا احيل، خلنا احيل، خلنا اهيل لو سمحت، ترى ما ادري ايش قاعد تقول. عطني طلقات sniper. امسك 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 امسك. تبي طلقات شيء ثاني؟ معك رشا ولا خذيت؟ لا. انا سلاحين. خذ ال launcher. جا جا فوقنا فوقنا فوقنا، بيدخل بيدخل بيدخل. ايوه، ولا 22 واحد في ال zone. سلوم سلوم، مرة العب careful، لازم سك سك سلوم. كسر كسر ذا اللي عندك وسوي edit، لازم نمشي. انا معي هذه، معي هذه اللي ترميها. خلك خلك خلك، معي هذه برميها ونخش. يلا يلا. خلهم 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 يتهاوشون، خلهم خلهم، بس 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 بس. ال zone قاعد يمشي، قاعد يمشي برا ال zone يا دحوم، برا ال zone. برا ال zone يا دحوم، طلعتني. اما. اقسم بالله. طبعا هذا كان اول game في البطوله، الحمد لله جبنا ال 1200 دولار من اول game. وفي ايام ثانية كان المفروض ان ننزل توميتو كلنا ك 60 واحد تقريبا YouTubers كلهم ينزلوا تلتد، فمت فيه. وتوميتو برضه كان المفروض كلنا ننزل في توميتو، كانت عبارة عن 5 ايام، وكان في جيمين اللي مت فيها بالبدايه، وفي game ما نزلته اللي هو مت بالبداية بعد ما اخذت سلاح، طلقت بال tactical ثلاث طلقات، هو طلق علي طلقه tactical واحدة ومت، ما ادري شلون، بس okay. راح تشوفون الحين game. خرافي من ناحية القتلات. غير هذا ال game كان فيه استنواب مو طبيعي، لاني ما بعرف يعني كيف نظام البطولات وشي زي كذا، لكن بتشوفون الحين game راح يعجبكم باذن الله، وخليكم مع ال game. ال game كان من البطولة بعد، اتوقع كان رابع game او ثالث game، ف yep. ليزي ما فيها ولا احد. شكله روح loot ها. yep. طيب خل نروح بعدها، خل نروح بعدها، loot زي الناس عشان نضمن فيها اسلحه. اثنين ويانا، اثنين ويانا، اربعه. معنا هنا. loot loot، اي loot loot سريع اذا معك سلاح. راحوا يسار بس يعني اتوقع. عندي طاح عندي. فقع. وين؟ راح بعيد، راح بعيد. اوه هناك. اما خشيت انت. إيه. لا امشي zone، امشي zone، امشي zone، امشي zone. طيب ال zone هنا في ناس قدامنا، ايش فيك؟ طيب تعال هنا، تعال على hunted، loot هنا. في ناس قدامنا يطقون، في ناس قدامي يطقون. اجزاء وينك يا حبيبي انت؟ تعال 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 تعال، طيب تعال. وين رحت انت؟ يا حبيبي انت تلفت الثانية؟ لا واحدة بس نفسها. قدام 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 اثنين، قدام اثنين. رقى. شوف شفته. انتف؟ لا اذا مو متأكد. واحد راح يسار، شافونا. واحد knock. اتفزع. سلام عليك، ترى الارض دي حقي. دمك تموت. يا رب. down baby. وين الثاني؟ وين اللي ذبحته؟ ذبحتهم كلهم. اعطيته head انت ذاك. امسك، خذ تاخذ لك. okay. دحوم يرمي العرق. دمجت امه. تعال خذ. معك shield ات شيء؟ خذ معي. ابغى طلقات، طلقات shotgun، طلقات sniper. احتاجناها والله. واقف بس. عطى. اعطيته 110. شوف محط على S. okay انا خاف يجيني نكسه منهم. 110 دحوم. 110 ثاني. اي 110 ثاني، كلهم مدمجين. تعال خلينا ناخذ rift. تعال ترى فوق الجبل، فوق الجبل، فوق الجبل. خذ ال rift، خذ ال rift. انت اخويا، انت اخويا. الله ياخذ. خذ معهم، خذ معهم، خذ معهم. في واحدة ثانية، ان شاء الله تخاف. وين راحوا؟ معنا ثلاث طلقات sniper. اوه زين. shield و sniper heavy. okay كلنا معنا sniper ات heavy. تعال يا سلوم ترى بعيد عنك. قدامي هم طقون. لازم نحشرهم دحوم، والله لازم، والله لازم. لا انا اقول نبغى نفوز، انا ابغى ننشل احد، مش نتهزم. knock. حلو. خويه الثاني برا ال zone. وين التشطيف؟ امشي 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 امشي. امشي معي قوم خويه. die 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 خلاص. باقي خويه ها؟ هاي طلقه. بحط ذا. معك صراحة. تعال طيب تعال، حطيته. دحوم. ديس. ها شوف فوق الجبل، فوق الجبل. die die die. في ناس في ناس في ناس في ناس في ناس فوق الجبل. ثانية على يسارنا، على يسارنا. عطني بالله، عطني موارد. 44 بس. 44 صح عليك يا وحش. team ميز. عندي ناس هنا. عندي ناس دحوم، عندي ناس دحوم. ال zone طيب تعال. صح خويه، اشوفها من هنا. بس شيل درع، شيل درع، شيل درع. خاسي. Okay. Super fix. سلوم ازبن. هذا RPG. عطاه. وراك. نزل سلوم. ما سمعت والله. لا اخر اخويا. اما اثنين فنشه. طبعا هذا كان جيمين اختصار للبطولة، لان ال game الباقية ما ادينا فيها اي شيء، فهذا افضل جيمين تقريبا. صح اني ما اديت اداء الكويس لان لعبي اصلا عادي جدا عادي، لكن الحمد لله يعني طلعنا بشيء مرضي. و ادري اني هنا المفروض اني اخذ submachine وبدل Deagle وما هايط لنا بطوله، لكن صار اللي صار وراحت البطولة، فبخير وشر على ما يقولون. فان شاء الله استمتعتوا بالمقطع، ويعطيكم العافية جميع المشاهدة، وانشروا المقطع في كل مكان اذا عجبكم. نشوفكم على خير، سلام.